الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم على قناه صحبه كروشيه. معاكم سلوى الفحام. بيسعدني وبيشرفني دايما متابعتكم ليا على القناه، وبتمنى من ربنا التوفيق في كل شيء بقدمه لكم باذن الله. النهارده ان شاء الله هنشتغل مع بعض شنطه جميله هنستخدم فيها طقم جلد. ممكن تبقى شنطه للعيد، يعني كل سنه وحضراتكم طيبين. الطقم الجلد هنا مكون من القاعده. هنا القاعده طولها حوالي 25 سنتي، والعرض كده حوالي 13 سنتي تقريبا. وهنا الجزء القلاب. الحقيقه الجلد شكله مميز وجميل جدا زي ما احنا شايفين كده. وكمان هنا معانا ايد للشنطة. الايد ممكن تتحكمي في طولها من خلال الجزء ده كده. الايد بقى هنستخدم يعني هنشبكها في الشنطة من خلال الجزئين دول في جوانب الشنطة كده، او ان احنا نستخدم حلقات سهلة الفتح بالشكل ده زي ما تحب. بالنسبة للطقم دوت الحقيقة من جروب فتفوتة كروشيه على الفيسبوك، هنزلك ان شاء الله رابط الجروب في الديسكريبشن بوكس لو حابة ان انت تشوفي الالوان المختلفة للطقم دوت، وكمان تختاري اللون المناسب للطقم اللي انت هتختاريه يعني، لو حابة ان شاء الله ان انت تشتغلي معانا الشنطة دي. طيب تعالوا كده نبدأ ونشوف هنشتغل الشنطة ازاي، وكل سنة وحضراتكم طيبين. بسم الله. في الأول بس عايزين نعلم أماكن اللي هنعمل فيها التزايد. هنا المسمار دوت، الفتحة اللي قدامه على طول هبتدي أعلمها، والجهة التانية كمان هنا. وبعدين هبتدي أعد كده 3 فتحات، 1 2 3، وأحط هنا كده علامة. وكمان أعد من هنا 1 2 3، وأحط هنا كده علامة بالشكل ده. شايفة ازاي؟ وده اللي هعمله برضو في الجهة التانية. انا هستخدم هنا خيط سلسلة زي ما احنا شايفين كده، وهستخدم ابرة رقم 4. طيب تعالوا كده نبدأ ونشوف هنشتغل ازاي. في الاول كده هسيب حوالي 15 سنتي تقريبا، يعني 15 سنتي 20 سنتي في الاول كده. وابدأ بقى اشتغل. هبدأ مثلا من اي فتحة، هبدأ من الفتحة دي كده. هبتدي اسحب الخيط واعمل ايه سلسلة. في نفس المكان هعمل غرزة حشو، يعني هنا كده اسحب الخيط وارتفع بيه كده لفوق، واعمل غرزة حشو بالشكل ده. الفتحة اللي بعدها هشتغل 2 غرزة حشو. خلي بالك معايا، هنا هعمل 2 حشو. اسحب الخيط كده، الف الخيط واطلعه من اللفتين، 1 في نفس المكان كمان غرزة حشو، 2، وهكذا. الفتحة اللي بعدها 2 حشو، 1 في نفس المكان كمان غرزة حشو، 2، وهكذا. كل فتحة من الفتحات هشتغل 2 حشو. بس خلي بالي الخيط كده يكون مريح لفوق عشان ايه ما يبقاش مشدود بالشكل ده. خلي بالك بقى، هنا انا وصلت لمكان اول علامه معلمينها. احنا معلمين 4 علامات في كل جانب، 1 2 3 4 و4 الجهه التانية. كل مكان انا معلماه هنشتغل 3 غرزه حشو. يعني انا هشيل العلامه دي دلوقتي واشتغل هنا 3 غرز حشو، وارجع تاني هنا 2 حشو 2 حشو 2 حشو. هنا اشتغل 3 حشو، وهكذا. يبقى احنا كل الفتحات بنشتغل فيها 2 حشو، واي فتحه احنا معلمينها بنشتغل 3 غرزه حشو. تمام كده، انا اشتغلت الجزء دوت. وصلت هنا للجانب دوت بنفس الطريقه برضو زي ما اتفقت معاكي. هنا هشتغل 3 حشو 3 حشو 3 حشو 3 حشو. خلي بالك معايا بقى، انا وصلت هنا لاخر فتحه معانا. خلي بالك هنشتغل ازاي. هشتغل زي ما اتفقت معاكي 2 حشو. هاجي هنا كده واعمل اول غرزه حشو، 1. الغرزه التانية اسحب الخيط كده، بس بقى ايه، مش هكمل غرزه الحشو بالخيط اللي انا شغاله بيه، لا هسيبه كده. وهجيب الخيط الايه اللي احنا كنا سايبينه في الاول، هو ده اللي انا هقفل بيه الجزء ده، غرزة الحشو التانية. هاجي هنا كده والف الخيط واسحبه كده. يبقى انا الغرزة التانية نهيتها بالخيط ايه اللي احنا كنا سايبينه في الاول. وبعدين هسحب الخيط ده لفوق كده. شايفه ازاي؟ عشان عايزين نكمل اول غرزة حشو احنا اشتغلناها هنا. هبتدي بقى الضمه في ابرة التنظيف. خلي بالك معايا، هنا اول غرزة حشو احنا اشتغلناها اهي. فهاجي هنا كده تحت اللفتين واسحب الخيط ده كده، واجي هنا اخر غرزة اشتغلتها اهي. شايفه ازاي؟ في المنتصف هنا، وارجع الخيط ده ايه للخلف كده. يبقى احنا كده كملنا اول غرزة حشو، وانهينا الشغل بشكل ظريف. شايفه ازاي؟ شكل السلاسل كلها بقى ايه شكل بعض.
وطبعا الخيط ده كده من خلف الشغل هدخله بين الغرز كويس جدا كده على قد ما اقدر. شايفه ازاي اهو، على قد ما اقدر كده، واقص ايه الزياده عشان اثبته كويس جدا. كده بقى القاعده جاهزه معايا ان انا ابتدي اشتغل الجوانب. اول سطر من جوانب الشنطه هيبقى سطر من غرز الحشو. هرجع تاني للخيط الاساسي اهو معايا، انا ما قطعتوش ولا حاجه، خلي بالك معايا اهو. خلي بالك كل غرزه معايا عندي لفه اماميه ولفه خلفيه. انا هشتغل في اللفه الخلفيه ديت وفي اللفه الثالثه اللي هي في الخلف دي. شايفه ازاي اهي؟ تعالوا كده نشوف هنشتغل ازاي. هاجي هنا بالشكل ده كده، اسحب الخيط، هرتفع السلسله، وابدا اول غرزه حشو من نفس المكان. هسحب الخيط كده، الف الخيط واطلعه ايه من اللفتين. دي كده اول غرزه حشو معايا، لو حابه تعلميها اهي. دي كده اول غرزه حشو في السطر ايه الاول من جوانب الايه الشنطه. الغرزه التانية اهي اللفه الخلفيه، واللفه اللي في الخلف دي اهي. شايفه ازاي اهو؟ اسحب الخيط كده واعمل غرزه حشو، وهكذا ابتدي اشتغل السطر كله بالشكل ده. هنا هشتغل السطر كله بالشكل ده ونرجع نقفله سوا ان شاء الله. تمام كده خلصنا السطر الاول وهو سطر غرز الحشو. السطر التاني وهو ده السطر اللي هيتكرر معايا لغايه طول الشنطه المناسب بالنسبه لك يعني. هو سطر الغرزه. تعالوا نشوف غرزه سهله وجميله جدا ان شاء الله. تعالوا نشوف بقى هنشتغلها ازاي. الاول نقفل السطر ده سوا. احنا كنا معلمين اهي اول غرزه حشو اشتغلناها، هنشيل العلامه كده. خلي بالك معايا اهو. هاجي هنا عند اول غرزه حشو، اسحب الخيط من هنا وكمان من اللفه دي كده. يبقى احنا كده قفلنا السطر الاول اللي هو سطر غرز الحشو. نبدا بقى الغرزه بتاعتنا. خلي بالك معايا، هرتفع السلسله، هاجي هنا في نفس الغرزه اللي قفلت فيها كده واسحب الخيط. خلي بالك معايا، هاجي الغرزه اللي بعدها على طول كده واسحب الخيط. هيبقى عندي 3 لفات على الابره، هلف الخيط واسحبه من ال3 لفات، واعلم الغرزه دي لان دي اول غرزه في السطر التاني اهو. بعد كده بعمل سلسله، هاجي عند الغرزه اللي بعدها اهي، اجي هنا كده واسحب الخيط. الغرزه اللي بعدها اسحب الخيط، هلاقي 3 لفات على الابره، هلف الخيط واطلعه من ال3 لفات كده واعمل سلسله تاني. الغرزه اللي عليها الدور اسحب الخيط، اللي بعدها اسحب الخيط، هلاقي 3 لفات على الابره، الف الخيط واطلعه من ال3 لفات واعمل سلسله، وهكذا. غرزه سهله جدا وده تكرار بقى على طول اهو. اسحب الخيط وهنا اسحب الخيط، الف الخيط واطلعه من ال3 لفات واعمل سلسله. احنا مش هنعمل تزايد تاني ولا حاجه خلاص، هفضل شغاله بالعدد ده لغايه طول الشنطه. هنا الغرزه اللي عليها الدور اهي، الغرزه اللي بعدها الف الخيط واطلعه من ال3 لفات واعمل سلسله. تنسيش السلسله دي مهمه جدا، واكرر بقى بنفس الطريقه كده. طبعا الغرزه هتبقى واضحه اكتر كل ما هنشتغل ايه سطور. فانا هخلص السطر دوت ونرجع نقفل السطر عشان نشوف بيقفل ازاي ونكمل مع بعض. طيب تعالي نكمل مع بعض السطر التاني من جوانب الشنطه. هنا فاضل اهو اخر غرزتين معايا. هاجي هنا واسحب الخيط، الغرزه اللي بعدها اسحب الخيط، وبعدين الف الخيط واطلعه من 3 لفات كده واعمل سلسله. وهقفل ازاي بقى؟ خلي بالك دي الغرزه المنزلقه اللي انا قفلت فيها السطر اللي فات، خلي بالك عشان ما تتلخبطيش. طيب هشيل بقى العلامه اللي انا معلمه بيها اول غرزه حشو، واجي هنا كده اعمل غرزه منزلقه. يبقى احنا كده قفلنا السطر بتاعنا. وهكرر تاني بقى، هرتفع السلسله في نفس المكان اللي قفلت فيه، اسحب الخيط، الغرزه اللي بعدها واسحب الخيط. يبقى عندي 3 لفات، الف الخيط واطلعه من ال3 لفات واعلم الغرزه ديت عشان دي اول غرزه معايا في السطر الجديد. بعدها منساش طبعا بعمل ايه؟ بعمل سلسله.
هنا اسحب الخيط، الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط، يبقى عندي 3 لفات، الف الخيط واطلعه من 3 لفات واعمل سلسلة، وهكذا هفضل شغالة بنفس الطريقة. 3 لفات على الابرة، الف الخيط واطلعه من 3 لفات واعمل سلسلة. حاول طبعا اعدل الشغل بتاعي كده، كل ما هطلع بالسطوة هتلاقي الشنطة ظبطت معاكي اهو بالشكل ده. هكمل السطر ده واقفله بنفس الطريقه بغرزه منزلقه في اول غرزه حشو اشتغلتها، وهفضل بقى اكرر في السطر دوت لغايه طول الشنطه المناسب، ونرجع نكمل سوا ان شاء الله. تمام كده، انا ارتفعت حوالي 19 سطر. طبعا الطول ده في ايدك، يعني ارتفع بالسطور زي ما انت عايزه لغايه الطول المناسب بالنسبه لك يعني. طيب اخر سطر هنا بقى، وشايفين الغرزه بقت واضحه وشكلها جميل ازاي. اخر سطر انا هشتغله سطر من غرز المنزلقه، يعني هنا هبدأ اشتغل غرز منزلقة. الغرزة الاولى اهي، هاجي هنا كده اسحب الخيط منها ومن اللفة على الابرة كده على طول، وكل غرزة هشتغل فوقيها غرزة منزلقة. برضه ما شدش ايدي ولا حاجة، بس السطر الغرز المنزلقة ده يخلي الشنطة متماسكة من فوق كده بالشكل ده. شايفة ازاي؟ هكمل. تمام كده، وصلت لاخر غرزة هنا. هقص الخيط بقى بالولاعة، وبعدين هسحب الطرف ده لفوق كده وهلضمه في ابرة التنظيف. خلي بالك معايا بقى، هنا هسيب الغرزة اللي عليها الدور دي واجي على اللي بعدها، هدخل الخيط كده من تحت اللفتين بتوع الغرزة ديت، وارجع تاني للغرزة اللي طالع منها الخيط في المنتصف، وارجع الخيط ده ايه للخلف كده عشان يديني نفس شكل الغرزة كده. شايفة ازاي؟ طبعا الخيط دوت من داخل الشنطة هنضفه كويس جدا بين الغرز كده واثبته كويس. دلوقتي بقى عايزين نركب القلاب بتاع الشنطة. طب هنركبه ازاي؟ بكل بساطة كده، دي الشنطة هنحاول نظبطها كده بايدينا. شايفة ازاي؟ ونجيب يعني نوسطنها بالظبط كده. تمام. طيب ونشوف القلاب المنتصف بالظبط ونحاول نوسطنه كده وهي مفرودة كده. شايفة ازاي؟ اهو، يعني تبقى عدد الغرز هنا مساوية لعدد الغرز هنا بالظبط. وبالخيط والإبرة، بالخيط والإبرة هنبتدي نصاج هنا كده. هنشوف احنا ماشيين على انهي سطر، مثلا ده كده اهو، بنفس نوعية الخيط. وهنصاج القلاب في الشنطة بنفس الطريقة اللي برضه اشتغلنا بيها شنط كتيرة قبل كده. هتصاجيها بشكل بسيط جدا جدا، مهم تكون في المنتصف بالظبط للشنطة بالشكل ده كده. يعني صاجة عادية جدا زي ما احنا شايفين كده، بس تبقي ماشية طبعا على خط مستقيم واحد عشان تكون يكون القلاب يعني مظبوط. طيب دلوقتي القلاب هنلاقي هنا الجزء دوت، نبتدي نوسطنه كده، وهنشوف برضو مكان الجزء ده فين. الاول نقفله ونوسطن القلاب كده في الشنطة بالظبط، وهنشوف الجزء دوت كده مكانه هيكون فين. هنا كده هبتدي برضو بالخيط والإبرة اثبته كويس في الشنطة بالشكل ده كده. هنا بقى في المرحله دي لو حابه ان انت تركبي بطانه للشنطه، هنقص على قد القاعده بتاعه الشنطه بالظبط قطعه قماش، وبرده قطعه قماش مستطيله بطول الشنطه، هنشبكهم ببعض. واحنا اشتغلنا قبل كده الحقيقه شنط كتير ونفذنا بطانه للشنطه، وبعدين هتدخليها جوه الشنطه وتسرجيها كده ايه بكل سهوله عند السطر اللي قبل الاخير على طول. تمام كده. طيب ناقص بقى الحلقات كمان نركبها في جوانب الشنطه. وده شكل الشنطه بعد ما خلصناها. اتمنى ان شاء الله انها تكون عجبتكم.
شكرا، ونتقابل بإذن الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.